Caméra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم؟ واش حوالكم؟ مرحبا بكم. اليوم en direct في رياضة الايكيدو. اسمحوا لي قاعد نريقلي في المايك، نريقليو في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بالبرنامج تاعنا اللي مدايرينه التعليم عن بعد في رياضة الايكيدو، التعليم الالكتروني في رياضة الايكيدو، بما ان اللي صار قافلينهم. معكم المدرب الزويني بوبكر. الاول مرة normalement، اول مرة نبداو التعليم عن بعد، خاصة يعني les athlètes تاعنا ولا المهتمين بالرياضة الايكيدو. غادي نديروها هكا باه نكسروا الجليد تاع الحجر المنزلي، ما نكسروا la routine اللي موافقين فيه. درك نبداو بتقنيات تعتبر تقنيات اساسية في رياضة الايكيدو. نبداو ب sixième kyu، نبداو البرنامج تاعنا étape par étape. كل برنامج نبداو من sixième kyu، خاطر الايكيدو من sixième kyu cinquième kyu، quatrième kyu، troisième kyu، deuxième kyu، premier kyu marron، وبعديك le noir les dans. حنا البرنامج تاعنا درك راح نخدمو مع ايامي، راح نخدمو quatre principes، quatre techniques: iriminage، omote ura، kote gaeshi، و ikkyo omote ura، و shihonage omote ura. هذا البرنامج تاعنا فيه ربعه، خاطر كنت راح اليوم نعتذر، كنت راح ندير بث عبر زوم، لكن ما عميش اللي كتبوا لي مهتمين واللي بعثت لهم دعوه ما دخلوش للزوم ولا ما عرفوش يخشوا l'application هذه. اخترت باني نبت نعوضها ببث يعني حي عبر الفيسبوك. درك نبداو التقنيات اللي سميتهم نديروهم sur aihami، aihami spécial sixième kyu. Même هادو التقنيات نخدموهم même les ceintures avancées، première، deuxième، troisième. نخدمو درك ال iriminage، iriminage omote، iriminage ura. اللي عنده تعليق فكرة ما كانش مشكل يكتب لي على التقنيات هذه: iriminage، kote gaeshi، و ikkyo shihonage. هادو اللي نعلقوا عليهم وهادو اللي نخدموا عليهم. نبداو sur aihami، iriminage، iriminage omote ura. OK، iriminage omote ura. حنا نخدمو des تقنيات de base ديال صالي صحيبي تمام. aihami الحكمة la saisie aihami، تكون الرجل تاعي la droite مع la droite تاعو، عكس gyaku hanmi. Gyaku hanmi تكون la droite مع la gauche. Aihami saisie. نخدمو التقنية اللي قلنا عليها هي iriminage. Iriminage، iri iri واش معناها iriminage؟ Iri entrée، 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 nage projection، technique de entrée projection sur aihami. يدي نحطها هنا هنا ولا نحطها هنا. كون تكون هنا يدي تكون هنا، تشوفوا يدي نقرب لكم اليد كي تكون في الوضعية هنا هكا، نخش direct، حيب نخش معاه direct، فهمت؟ كي تكون يدي في الوضعية هنا هنا الوضعية، ن coupe هنا، ندير له coupe، coupe، coupe هنا، ندير له coupe. OK، نعاودو aihami iriminage، نعاودوها بالوضعيه هنا تاع ال coupe. لا، 1 2 3 هكا. Sinon عماد قاعمز هنا، قاعمز باه بالعقيله باه ما يجاكش. OK، نعاودو يدي منا، نعاودو نفس التقنيه، يدي هنا هنا ندير. شتي هنا كي نقدر واش ندير؟ كي ندير هنا نقدر نطاكيه normal، بعديك هنا نحكمو هنا الرقبه تاعو، هنا نحكمو ال col تاعو، هنا نحصرو معايا مليح. بعديك هنا شتا نوض نوض، لا هادي iriminage omote، iriminage omote. ال deuxième قلنا، ال deuxième الاولى قلنا نديروها هنا، نديروها ال coupe، وال deuxième نديروها هنا direct، خش direct. OK، ال deuxième خش direct، هنا يدي هنا هنا كي نحكم هنا قلنا نحكم الرقبة، الرقبة ولا ال col هنا. شاف هنا كي نوض صحيبي، انا كيما نكون في وضعي هنا نعاودو باليدين هادي نحكمو هنا، نخش direct في الوضعية هادي، خش direct iriminage، فهمت؟ هادي iriminage omote. دركا ننتقلو iriminage ura، iriminage ura، iriminage ura، نفس التقنية هنا، خش هنا دير tenkan، نعاودوها على اليدين منها، نفس التقنية هنا déviation تاع اليدين، نحكم ال col بلا هنا نحصرو هنا. كنت تولهوا معايا رجلي في الفيديو اللي حطيته سابقا تاع amiashi tsubiashi و taisabaki tenkan pivot، راح ندير دركا taisabaki، لكن تتفكروا taisabaki، taisabaki نديرها على iriminage ura، taisabaki pivot، taisabaki pivot، taisabaki pivot درتها في الفيديو اللي درناه قبل. هذا نديرو عليه iriminage ura، iriminage ura هنا taisabaki، بعدين نخليه يدور هنا ندير له pivot. شوف نعاودها على من عماد يقدروا يشوفوا taisabaki هنا ندير ال pivot تاعي ura. هنا واش درت؟ درت taisabaki هنا عماد، درت taisabaki pivot، taisabaki pivot، taisabaki pivot، درناها في الفيديو اللي قبل. درت عليها iriminage ura، iriminage ura هنا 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 سيرون كاع كاع هذه التقنية، التقنية iriminage. دركا iriminage درناها omote ura، قلنا iri entrée nage projection، بما انه في الدار صغيره ما نقدروش ندير projection la chaise اللي معايا، تسمى نديرها juste basse. دركا نديرو سير kotegaeshi، kotegaeshi سير اي kotegaeshi، kote torsion de poignet، kote le te اليد بالجابونية. هنا kotegaeshi، kotegaeshi سير اي هامي، اي هامي kotegaeshi، kotegaeshi نعطيله يدي هاك، يدي نعطيها له هنا هو يحكم اي هامي. هنا دير déviation تاع يدو هنا باه نفتح، نقدر نعطاكيه هنا، نقدر نعطاكيه بعديك هنا نجي مع triangle، نجيبو تقريب هنا، نعاودو على التكنيك اخر kotegaeshi. هنا déviation technique، هنا في يدو كيما درتها له، يدو كيما يدو هنا غير رجل على رجلي عطيه kotegaeshi، kotegaeshi، كنت جايش généralement كنت جايش نديروها forme واحد، ما عندناش فيها augmentée، ما عندناش فيها orale. كنت جايش نديروها forme واحده. كاين les formes كي نقولوا حنا بزاف، بصح ما عندناش augmentée orale. كنت جايش نعاودوها عجالي منا. كنت جايش نحط من يدي، نعطاها يدي هنا، عماد يحكمني، وش ندير له كي هنا عرفت عماد ليه هنا ما نقدرش، انا ما نقدرش نهزو وما هاك، فهمت واش ندير له هنا؟ لازم نخرج من خطر من يده هنا، اليدين شو كيما نخرج. بارك الله فيك هشام، شو يدي كيما نخرج كنت جايشي هنا ما نقدرش نهزو، انا ما نقدرش يدي ندير له هنا déviation. كي déviation هنا يحلل لي هنا، يعطيني البلاصه، شو البلاصه هنا، يعطيني البلاصه هنا، يعطيني هنا الوضعيه تاع الرجلين. راح ندير tai sabaki بالرجلين، نكون ارجع عماد هنا، الرجلين الوضعيه هنا tai sabaki هنا، كي نعطيك هنا هنا tai sabaki، هذه اليدين نبقى حاكم هنا نعطيك tai sabaki، هذيك نجبد رجل اللور عماد كي طيح هاك يا عماد، هاك كاع مزوطيح ما يضربكش الحيط. OK هنا نعاود côté gaeshi، نعاودها على اليدين منا باه نشونجيو. هنا هنا ونخدمو tai sabaki هنا les atemis، نخدمو ب les atemis. La torsion خاطر la torsion هنا ولا فيه torsion، juste نخرج رجلي، نرجع رجلي arrière، حي نهبط. قلنا التقنية الثانية côté gaeshi. بعدين درك ندير sur ai hanmi le premier principe de base، حطيتها لكم في الفيديو حطيت لكم ikkyo omote، ikkyo omote نديرو درك ikkyo omote و ikkyo ura، فهمت؟ خاطر ikkyo omote ikkyo ura sur ai hanmi هذه اول principe de base من ال première حتى نكبروا حنا في الايكيدو، même في ال grade تبقى معانا ikkyo omote ikkyo ura. ikkyo omote شنو نديرو؟ الحكمه نسكيف سكيف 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 في الايكيدو كيما نديرو هنا، يكون عندي خط هنا صحيبي هنا راح يعطيني شو ماشي، يعطيني هنا نسكيف نعطيك سكيفي نعطيك سكيف واش تاعي نعطيك هنا سكيف نعطيك. بصح هادي نخدمو معاها حنا، نخدمو ikkyo omote ikkyo ura مسكيف بلا ما نهز يدي، خاطر يدي راح تكون محكومة. ai hanmi نسكيفي كيما نخرجها اليد هنا هنا ونحط يدي هنا deuxième، نحطها هنا هنا ونخرج. بعدين ندفعو هنا شوية ندفعة، بعدين نجيبو هنا عماد. درني هنا نشوف la position اللي تقابل الكاميرا، تقابل الكاميرا باه نقدر نخدم هنا. يوتيوب كابني هكا شوية هكا هنا، ايه ندفعو بعدين كنجيبو هنا. نرجع معكم ال terminaison، ارجع لي عماد هنا شوي، ارجع لورا نهود ال terminaison، ال terminaison ارجع لي terminaison دقيقة نهبط ما تبان لي ال terminaison شوية. terminaison تاع ikkyo تكون هنا هنا، هذه في ال coude، ال coude هنا نحكمو، وهذه نحكمها هنا. عماد نوض ما يقدرش من درك ينوض، حاكمو هنا حاكمو ما يقدرش ينوض، même درك ينوض ما يقدرش حاكمو. نوض بالوضعية هذه، هذه نجي من تحت الإباط تاعو، وهذه حاكمها هنا، وال deuxième الثانية نحكمها هنا فوق ال coude، هذه نحكمها هنا وهذه هنا. كي نوض ما نوضلوش، حنا كنا نوضلو هنا يقدر يطحكيني ولا يضربني. كي نوض هنا نبقى نشوف le regard، خزرة تاعي، النظرة تاعي تكون مع صحابي ونوض، فهمت؟ ونوض هذه terminaison تاع écho. نديرو écho، درنا écho mental، درك نديرو écho oral. Écho oral عماد هنا دقيقة. Écho oral ندير فيها طي صباكي هنا، ديما terminaison تاعي هنا، يدي تكون هنا وطي صباكي في رجلي، طي صباكي هنا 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 هنا. اصحابي كنهدر هنا، رجع شوية عماد هنا terminaison. Écho oral، écho oral هنا صحيبي ما يخلينيش نديرلو هنا هنا. شو الحكمة هنا؟ تحت ال coude هنا déviation، ما نحكموش هنا، ما نحكموش كاين اللي يحكم هنا، لا déviation ادي هنا كسرة ونديفيا هنا. هذيك ال terminaison تاعي. في ال terminaison تاعي دور عماد هنا نعزلكم ظهري كيما يكون، رجلي كيما تكون في ال terminaison. عماد يضرب لي هنا، نعطيكم ظهري، شوفوا رجلي كيما تكون في ال terminaison، رجلي كيما نكون منها، رجلي تكون هنا في ال terminaison، تكون هنا. صحابي كي نخدمو هنا الرجل تكون هنا، ما تكونش هكا رجل وما تكونش هكا، تكون هنا في الوضعية هذه terminaison. هذه écho mental اللي درناها دركا écho oral. OK دركا نخدمو shihonage، shihonage mental، shihonage oral. Shihonage، shihonage technique de projection de quatre côtés، technique de projection de quatre côtés، يعني في الاتجاهات، تقنية الرمي في الاتجاهات الأربعة. Shihonage いち に さん よん. نديرو shihonage. Shihonage نعطيلو يدي تكون بالوضعية هذه. شوف shihonage تكون أيهامي، نخرجو هنا ما يخلينيش هو عماد. شوف هنا وضعية اليدين تاعي، هنا اليدين تاعي يخزر هنا، ما يخلينيش هو غير عماد. شوف يدي انا كيما ندير هنا هنا، هذيك هنا اللي يقول ناكسيليري، accélération تاع moto ولا بسكيلات، ناكسيليري ونطوندي يدي ما نكسرهاش ونطونداه. OK shihonage omote، shihonage ura، سير shihonage omote، omote هنا. بعديك ندير amiashi، بعديك pivot، pivot amiashi pivot، shihonage، shihonage shi هنا هو هنا هنا terminaison صحيبي. نعطيكم ال terminaison يقعد هنا كيما انا حاكمه هنا، كمل له هنا، ما يقدر يدير والو، même يضرب لهيه نقدر نبروتيج، يضرب برجله حاكمه على يديه. Terminaison تاع nikyo، مع انه كاين des terminaisons تاع shihonage مش nikyo، terminaison shihonage غلط. OK shihonage، shihonage omote. هنا shihonage omote، shihonage omote قلت لك technique de projection sur quatre côtés، يعني تقنية الرمي على الاتجاهات الأربعة. نقدر نحكم. درك ندير لكم شيوناغي اورا، شيوناغي اورا. نكونوا هنا، هذه la base هذه يعني الحاجة الاساسية في الشيهوناغي. هنا اليد، الموضع تاعي تاع اليد، الموضع تاعي تاع اليد على تقنية même كنت تشوفها في الموضع تاعي تاع اليد، même كنت تشوفها يعني قدامك صعيبة. هي الايكيدو يبان لك سهل، يبان لك سهل التقنيات، بصح كي تخدم معاها يبان لك صعيبة، بصح مع الوقت تتعلمها، تتعلم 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 التقنية، تتعلم كل خطره تحسنها التقنية. شيهوناغي ورا، هنا ندير طاي ساباكي. ايفو في الاورا ندير طاي ساباكي pivot، طاي ساباكي pivot. عماد يحكمني منا، عجهني منا. شيهوناغي، شيهوناغي هنا même هو عماد يجي يعطيني بدبزه هنا، بان هكا يجي يحكمني هنا. شوف انا درتها لكم شوية rapide هنا باه ما يحكمني هنا. هنا كي ندير هنا نبروتيجي روحي هنا، شوف حميت روحي، ما يقدرش هو يحكمني هنا خاطر انا اكتيفيه هنا. عاود لي منها يا عماد، روح هنا احكمني منها. شيهوناغي اخدموا على الجهة منا باه تشوفوا الجهات، نحاول نوفق ما بين الجهات الاربع. شيهوناغي لازم هنا نديفيي، نخرج من l'attaque تاعي، فهمت؟ هنا ولات مش قاعد نخدم في السحر ولا نخدم في حاجة، نخدم في تقنيات base اللي يمارسوا الايكيدو كلهم نتعلموها étape par étape. يديا هنا يرص يضغط صحايبي، انا نخرجها له هنا، فهمت؟ كيف كيف كي نقولوا حنا في الشوناغي le même principe، بصح هنا يدي هادي هذا le pouce هذا يدفع ونخرج، فهمت؟ هنا عرفتي شيوناغي اورا. عماد رجع شو صحابي كيما هنا لا يقدر يعطيك منين بهذيك هنا حكمه هنا. شوناغي اوموتي، شوناغي اورا. قلنا احنا هذه تاع ال programme اللي عندي انا، programme sixième kyu. خدمت طاشي وازا، technique debout les 立ち技، خدمت سيرطاي في les 立ち技، خدمت saisie ai hanmi katate dori، خدمت irimi nage omote ura، وخدمت kote gaeshi، خدمت ikkyo omote ura، plus خدمت شوناغي omote ura. هنا نعاودوهم irimi nage omote ura، kote gaeshi، ikkyo وشوناغي. نعاود irimi nage، kote gaeshi، و ikkyo وشوناغي. irimi nage، irimi nage ura. قلنا kote gaeshi، kote gaeshi، بعد قلنا ikkyo، ikkyo ura. يعني كان شيهوناغي، شيهوناغي بعد شيهوناغي ura. هنا خدمت شوية révision forme rapide شوية، rapide شوية مع l'espace. هنا كاين le mae، احترام le mae، نسمع هنا نحاولوا نحترموا le mae، خاطر le mae. La distance ما بيني وما بين le partenaire، le mâle، نحاول مع اني في carré، في ال chambre في carré، نحاول نحترم le mâle على قد ما نقدر، و le daim l'espace، le daim l'espace تاعي، نحاول ن utiliser l'espace اللي عندي. L'espace اللي عندي بالك عندي 2 mètres carrés même pas. هنا حوايج، هنا الحيط، وعندي هنا حوايج ما نقدرش نقيسها، بس نحاول باني وصلت على قد ما نقدر. وصلت لكم message بانه tachi، باني خدمت tachi waza، يعني technique debout، خاطر عندنا كاين les niveaux في l'aïkido. Tachi waza، كاين عندنا nihon tachi waza، وكاين suwari waza. Les tachi waza حنا في الزوز واقفين. عندنا nihon tachi waza اللي يخدم قاعد هو الفوق، suwari waza في الزوز قاعدين، في الزوز قاعدين suwari waza. انا خدمت لكم القاعدة الأولى، خدمنا tachi waza، خدمنا irimi nage و kote gaeshi و ikkyo و shihonage. كاين deuxième part، الخطرة الجاية إن شاء الله نحاولوا نوفقوا نخدموا تقنيات أخرى، نحاولوا سير وسير سير tachi waza، بصح تقنيات مختلفة على اليوم مدنية. ونتمنى من التلاميذ تاعنا اللي في الدار، انا يا ما طريناش تقريبا شهر من le 15، normalement عندنا الحصة le 17، خدمنا le 13 ولا le 12 la fin تاعنا. Normalement كانت عندنا حصة le 17، ما قدرناش بالمرسوم الرئاسي اللي خرج بنا توقف المنشآت الرياضية. من نحبوا حنا ماذا بينا ما نحبسوش الرياضة، حتى الرياضة نقدروا ن utiliser وها في أي موضع، même في mètre carré نقدروا نخدموها في الدار. كي نكونوا في الدار نعطيو لها حتى ربع ساعة، نص ساعة من وقت، 5 دقائق من وقتنا تكفي الرياضة. نديرو قبل ما نبداو ليش خدمة مع صاحبي، باش كي قابلتكم في الفيديو درت له صالي، تبدا انت صالي وبلا ما تشوفي. لازم تشوفي اولا، لازم تشوفي القاعدة l'échauffement لازم نشوفه. Même انا في la salle نقول لك تشوفي، même ما تخدمش les techniques معليش، تخدم تكنيك غلطه معليش، المهم تشوف l'échauffement، يعني التسخين. التسخين الانسان ضروري، لازم تسخن قبل ما تبدا في الممارسة تاعك تاع الرياضه. هنا نتمنى بانه وفقنا على قد ما نقدر. لازم تسخن مليح، ت réviser التقنية ولا زوز ولا ثلاثه، فهمت؟ باه ما تكرهش، و maximum ثلاثة ولا اربعة باه ما تكرهش. حبس، réviser ها حتى وحدك، OK. Même ما نلقاش، ما عندناش partenaire كيما انا درك، انا نخدم مع عماد. عماد ي entraîner عندي، OK، وعماد entraîner عندي، تسمى لقيت مع من نخدم انا. Même انت كي تكون وحدك ما تقدرش تخدم في الدار، دير l'esquive، les mouvements، خدم les armes تاعك، خدم les armes، l'esquive، les mouvements، les armes، les armes تاعي الفوق، نخدمو، même نخدمو بالجسد تاعنا، نخدمو حتى وحدنا. طيب، ça va، OK، tenkan، esquive، tai sabaki، pivot، tai sabaki. نحاول demi-sol، نحاول نخدم marche chiko، تقنية ما عنديش صحابي وحيد نخدم shihonage. Imagine صحابي كانوا قدامي حاكمني، ai hanmi، shihonage. نهبط نيماجيني صحايبي عندي EQ، راح يخدم EQ. Imagination ندفعو وين هنا، imagination carré même ما عنديش واحد نخدم معاه، نحاولو قلنا درك ايريماغي ما عنديش partenaire بان نتخيلو بني partenaire حكمني، نحكمو هنا على الرقبة قلنا ولا على ال menton تاعو، الرقبة تجي اليدين هنا، ال menton تجي هنا، هذيك هنا نحسب له راسو هنا coppio، وتتولوني نحسب راسو دير coppio هنا الوضعية هنا ال coppio، coppio كما قالوا coppio، نحافظ على ال coppio. كنت قايشي كيف كيف، كنت قايشي نيماجيني صحايبي بانو حاكمني هنا، ندير rotation هنا، rotation نقدر نعطيه la tenue، بعديك نحكم له اليدين هنا، la tenue هنا deuxième، نحكم هنا اليد، نجبد صحايبي هنا. بارك الله فيكم، نتمنى باني وفقت وعطيت لكم معلومات حتى كنت تكون غير متوازنة. ان شاء الله تكون هذا ال programme، وعندي programme كبير ان شاء الله، programme هذا اللي نخدم به مع التلاميذ تاعي في la salle. ان شاء الله عندي الحمد لله يعتبر ناجح الحمد لله، وان شاء الله ماذا بيا منه اللي يتبعونا وما وفقوش مع في l'entraînement، واحد جديد واحد ما يعرفش l'aikido، نتمنى بانه نعرفوه مع بعضنا ويعرف l'aikido، نتمنى بانه نخدموا ويعني نراجعوا التقنيات مع بعضنا، واللي خفى علينا موجودة بينا حتى يفيدنا بالخبرة تاعو، ما كاينش مشكل. احنا كنا ناويين اليوم نديرو، نرجعو ونذكروكم اليوم كنا ناويين نديرو اللي كتبونا مهتمين نديرو معاهم عبر برنامج الزوم ولا تطبيق الزوم، نديرو معاهم اللي يقول لك petite conférence، نديروها كحصه بعدين بعضنا، مش en live. En live تسمى مبادرة، الحمد لله تسمى هذه مبادرة بينها كي ما درناش بالتطبيق الزوم، درنا اليوم en live وريكيبيرينا يعني الحصة، يعني ما خليناهاش نضيع يوم اخر حتى نتلامو. الحمد لله قدرنا نوقفوا وخدينا قرار وقلنا لما لا، قادرين نبدلوها البيت الحي، قادرين يشوفوها 10، يشوفوها 5، يشوفوها 100، même تقعد معليك في الفيسبوك قادر يشوفها الناس يعني يستفادوا منها ان شاء الله. مبادرة ان شاء الله تكون مبادرة طيبة وعايديكم تنجح المبادرة هذه، تسمى بلا بيكم لا ينجح والو. الحمد لله زعما حنا الاولاد معنا في اليسار، بصح بودابيه ننشروا ايكيدو في اوسع مكان، ننشروا الايكيدو خاطر حنا نحبوا الايكيدو، même عندنا page الايكيدو للجميع، عندنا نخبة شباب البوني النادي اللي ننشط فيه، وعندنا بوبكر الزويني، بوبكر الزويني الصفحة تاعي الرئيسية الصفحة، وعندي هذا الفيسبوك تاعي اللي normalement ال profil تاعي هذا normalement شخصي مع الوقت، هو رياضي عنده ميزة تاع الشخصية شوية، هذيك على غير ما نقدرش ناكسبتي، خديت قرار باني ما نقدرش ناكسبتي اي واحد منا وجاي غير معرفة قرابي اللي يحب يتبعنا في ال page تاعنا نخبة شباب البوني بوبكر الزويني page ولا الايكيدو للجميع. بارك الله فيكم. قص تمام، بارك الله فيكم، تحياتي، bye.